ابويا ابويا. ابطال وما حد يلوينا، انا الغيرة اللي طلقت بينا، ابطال وما حد يلوينا. طب عليكم البطل والمجندل، الخير بيك ولا مخطئ على المايك تجادل. بنات درعا اضرب كساستي بالصندل، وعيورتنا فوق حلب قامت تدندن. خواتي القحبة يعني امهاتكم ولعن ابوكم لا ابو حتى المقندل. على عجيات حلب ودرعا بس احشم الخوي والضلع، وانتو وطيازة درعا ما فيكم واحد سبع. خوات القحبة عجيان حلبا امهاتكم واحدكم الزب تابع. خوات القحبة عجيان حماني امهاتكم ولعن ابوكم لا ابو حتى بكيس امهاتكم عير اليوم ينبع. خوات بلعت العير. ولكم انا ابن دير الزرقاء قلبي قوي وبالدنيا دائما اضوي. خوات القحبة هذا كيفي وجوي، اليوم نساوينكم اخلينا على عائلة وحدتهن تبكي وتنضرب نووي. ولد بلعت العير اليوم اني امهاتكم انا وشنايدر، احط بكيس امهاتكم القدر. خوات القحبة احط بكيس امهاتكم العير، وانيش خواتكم من الامام ومن الصدر. خوات بلعت العير. وانا عن ابوكم لا ابو حتى عن يا خوات القحبة لا ابو حتى نيال امهاتكم لا ابوكم لا ابو اني امهاتكم لا ابوكم لا ابو احبابه. اللي طبوا عليكم اهل الشرقية اهل الصحابة. خوات القحبه احاربكم بعير وتطفرون تفكرون دبابة. طبت عليكم اليوم فرقتي الذيابه، يعني امهاتكم وانا عن ابوكم لا ابو الطابة. حط بكيس امهاتكم بعير بندير الزر والقابه. خوات بلعت العير. يلا دبل تشاو. وحدة كلمة وراح احكيها الشعلة وما ثنيها، لو زهق هالدنيا محيها، لو زهق هالدنيا محيها. وحدة الكلمة وراح احكيها من الشعلة وما ثنيها، لو ازهق هالدنيا محيها، لو ازهق هالدنيا محيها.